كويس انك جبت حاجات وانا في الشغل عشان ما نخشش ان الناس ايدينا فاضيه. انا جامده كده كده. ما كنتوش لازم تتعبوا نفسكم وتجيبوا حاجه حلوه وانتوا جايين. انا اللي جايباها اصلا مش هو. بس انت عمر تخنان شويه. للاسف بسبب الستريس وكده. ستريس ايه ده؟ انت بتاكل زي الجاموسه. يا سلام الاسلوب ده. ده ناقص ياكل الكنبه. ايه ده، في ايه؟ يلا ناكل بس ما تاكلش الكنبه. معلش يا سلام، ممكن تجيبي لي ميه قبل الاكل؟ لا طبعا، روح انت جيب لي نفسك، انا مش شغاله عندك. انا هجيب لك ميه يا عمر. اخبار الشغل ايه؟ الشغل ماشي كويس الحمد لله. وانا الحمد لله شغلي تمام، مش مخليني محتاجه لحد. يعني مش محتاجه لحد؟ مش محتاجه لجوزك مثلا؟ انا ست على وضعي وجامده ومش محتاجه لاي حد. مين اللي قالك اللي انت كده جامده وعلى وضعك؟ الست اللي على وضعها بتكبر جوزها وبتحترمه قدام الناس، مش بتقلل منه. اللي بتبين اللي هي محتاجه جوزها زي ما جوزها محتاجها بالظبط، مش بتبين اللي هي اجمد منه وخلاص. ومش لازم تقللي من جوزك عشان تبيني ان انت جامده. ومش من الانوثه اصلا انك تعملي كده. قوه الست بتيجي من قوه بيتها على فكره. الست شكلها من شكل جوزها، قللت منه يعني بتقلل من نفسها كمان.